لكم قصه عن السبيكر اللي جاي. كان يجلس قدام المرايه وهو صغير بيكلم نفسه. والدته كانت تقول له يا اخي ترى ممكن يطلع لك يعني جني من المرايه، وكان يستمر في انه يكلم نفسه كل يوم كل يوم. هذا طبعا القصه هو قال لي هي، وانا الحين بحاول افتكرها. فكان يجلس يلبس جاكيت الوالد حقه ويتكلم مع نفسه في وسط الحمام وانت بكرامه يتكلم عن المرايه. This is why he's weird انا عارف، بس يعني طيب كاتب وصحافي سعودي حصل على ماجستير في الاعلام الرقمي من نيويورك، ما شاء الله تبارك الله. هذه نتيجه الكلام في الحمام مع المرايه. اوكي. عمل كاتبا اسبوعيا وصحفيا في صحيفه الوطن السعوديه، معد ومراسل في شبكه اوربت، برنامج من الرياض، هذا كله سابقا ما شاء الله تبارك الله. الحين رئيس تحرير برنامج الاسبوع في ساعه على شاشه روتانا خليجيه، ومعد لبرنامج النشره يعمل حاليا صحفي بصحيفه الحياه. ابوه كل يوم يساله انت ايش تشتغل؟ يقول له صحفي. يقول له لا غيره. ايش تشتغل؟ صحفي. يقول له غيره. يقول له انا ما اشتغل غير صحفي. نرحب بعضوان انا احب اسميه عضوان مجلس الشورى، عضوان الاحمري. السلام عليكم. قصه الحمام المرايه فعلا قصه صحيحه، بس لا احد يكتبها في تويتر رجاء يعني. انا بديت وين الساعه الجميله؟ ما بدت الحمد لله كويس. انا بديت صراحه بقص لكم اياها باختصار. انا تخرجت 95 علمي، انفتحت لي جميع الابواب بتوفيق الله قبل 11 سنه، بس لا برضو العمر ما له علاقه. انفتحت لي جميع الابواب، جاني قبول في كليه الصيدله، جاني قبول في الكليه الجويه، وجاني قبول في جامعه الملك فهد للبترول والمعادن. اخترت البترول، رحت البترول الوقت رحت لجامعه البترول، بس اكتشفت ان ما لي علاقه بالبترول ولا بالهندسه ولا بالاداره. كنت اكتب في المنتديات باسم مستعار وليس باسم نسائي كما اشيع. كنت اكتب بالمنتديات باسم مستعار. كنت اراسل الصحف، ما حد اعطاني وجه. يوم انا والوالده في مطار الملك خالد وشفت الاستاذ جنال الغامدي مر من قدامي لسه ماسك رئاسه تحرير الوطن، رحت للمصباح اللي مسيطرين على جميع المطارات واخذت منهم فاتوره وكتبت سعاده الاستاذ جنال الغامدي معروض اللي كلنا نمشي معاملاتنا فيه. بعد 3 أسابيع اتصل قال ارسل لي مجموعه مقالات. ارسلت، نشروا في اليوم الاول في صفحه القراء، الاسبوع الثالث الرابع الخامس 6 شهور هم ينشروا لي صفحه القراء، الى درجه اني انا اصبحت يعني عندي شعور اني انا جهاد الخازن يعني. بس للاسف كنت كويتب صغير شويه وما زلت طبعا ونتعلم. بعد فتره اتصلوا علي صحيفه الوطن قالوا ليش ما تشتغل صحفي؟ قلت انا ما اعرف ايش معنى صحفي، انا اعرف كاتب. تعثرت في جامعه البترول، دفعت من جيبي فلوس، اهلي ما كانوا يعرفوا، درست دبلوم. لما طلعت الجبل اللي يعرفوا في جامعه البترول ايش قصه الجبل، صار ظرف معين، انتقلت للرياض، خلصت الجامعه 3 سنوات جامعه الملك سعود. كل هذا ما له علاقه لا بالصيدله ولا بالجويه ولا شيء. فجاه اكتشفت اني صحفي. اشتغلت في الصحافه. الوالد يسالني يقول لي بتتوظف؟ قلت له انا صحفي. قال لي لا روح اشتغل. طيب قلت انا صحفي. طيب سعود الخميس معنا اللي قبل شوي القى كلمه في الطياره، اخذت جريده شطرف، قال لي ايش تستفيد منها؟ قلت له شكرا علي حنا. فاللي اقصد من هذا الشيء انه ما زالت نظره المجتمع الان عن الصحفي انه ولا شيء، او انه الصحفي وظيفه غير مرموقه، رغم انها هي السلطه الرابعه، الا في بلدنا سلطه رابعه ونص يعني 5 شويه بسبب حريه التعبير. اصبحت صحفي. طبعا التجربه اللي انا اقول لكم اياها الملهمه ما لكم علاقه بالنسبه، ما لكم علاقه بالتخصصات اللي تدرسوها، ما لكم علاقه انت مهندس ولا طبيب. اللي انا ابغى اقوله مارس اللي تبغى، اكتب اللي تبغى، حاول. في تويتر الان عندكم طالبه جامعه عفه ملوك الشيخ في المجله وجريده الاقتصاديه. انا اعتقد ان هي نموذج من نماذج كثيره قدموا انفسهم بشكل جيد عن طريق تويتر. تويتر ترى على فكره مش ضد الصحفيين ولا احنا ضد تويتر. تويتر جالس يسهل علينا مهام كثيره، تويتر يعرف لنا مشاهير كثر، تويتر جالس يصنع شخصيات بشكل غير طبيعي. في لبنان لما تفتح الفضائيات اللبنانيه تقدر تشوف طبيب نفسي واجتماعي والى اخره. في السعوديه طبيب نفسي يطلع لك في 70 قناه، نفس الشيخ يطلع لك في 70 قناه، نفس الكاتب الرياضي يطلع لك 70 قناه. لكن تويتر عرفنا انه لا، في 70,000 طبيب في البلد، وفي 70,000 كاتب، وفي 70,000 صحفي. الدعم الحكومي. الدعم الحكومي طبعا انا عندي اشياء كثيره صراحه انا غيرت، ما لكم علاقه بالبرزنتيشن، خليكم معي لانه البرزنتيشن يعني ما له علاقه في الكلام. طبعا في كلام الان يصير انه الصحف السعوديه صحف حكوميه وما حكوميه، هذا الشيء يؤذينا احنا، ما يؤذي الصحف. لانه احنا لما نعمل ونضحي ونترك مثلا جامعه البترول ولا غيره عشان اعمل في مهنه مثل هذه،
يجيني شخص يقول لي انت بوق الحكومه، او انت مرتزق، او انت دبوس الداخليه زي ما قالوا علي طبعا. تضحك ها؟ فطبعا تتهم باتهامات كثيره، مفادها انك انت جالس تشتغل. مثلا اعطيكم مثال بسيط، لما ننتقد وزاره الصحه ما يقولوا علينا شيء، بس لما تنتقد الهيئه يا ليبرالي. طيب وزاره الصحه، طيب مسكين الوزير اللي لطش فيه كل يوم بعد ريهام وبعد الايدز والقصه اللي حصلت. طبعا تجارب مع الاتهامات والتصنيف، هنا في تصنيف مؤذي بيطلع وظريف بعد شويه تضحكوا عليه. انا فجاه اكتشفت اني يهودي، كيف انا ما اعرف؟ للامانه. تفضلوا. هذا المقطع موجود على اليوتيوب، زوار الحاخامات، للاسف تم انتاجه من قبل ناس بسبب الاشياء اللي اكتب فقط، لا اقل ولا اكثر. لا يوجد خصومات، لا يوجد حرب شخصيه، بس لاني انا اكتب ثم اكتب ثم اكتب، وانا اعتبر نفسي اني انا مع مجموعه كبيره نحاول نصنع وعي. فجاه تكتشف ان هذه صناعه الوعي اذت ناس. صح ان في ناس استفادوا منها كثير في المجتمع، ولكن في ناس مش مستفيدين لانها جالسه تعري فكرهم او جالسه تبين الناس خطوره فكر معين، فيلجؤون الى الاتهامات اللي ممكن تؤذي عائلتي انا ما تؤذيهم. يعني على مساله السمعه الى اخره. طبعا حتى الان عشان الوقت بس ما يخلص، بس بنصح نصيحه عشان مساله الالهام. انا فعلا مهمه صعب اني اوقف هنا والهم ناس عظماء يعني يدرسوا في جامعه محترمه مثل عفت، او حتى الحضور اللي جالسين من جميع المتخصصات والدكاتره اللي لسه رجعوا من بريطانيا بعضهم. النقطه اللي بوصلها، اكتبوا، قدموا انفسكم بشكل جيد على تويتر. تويتر منصه مهمه للاستقطاب، كثير من الكتاب والصحفيين تم استقطابهم عن طريق تويتر في المرحله الاخيره. اكتبوا، حاولوا، قدموا انفسكم، وشكرا.